الذي وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء شهادة أن لا إله إلا الله وحده بموحدا بوحدة بلا هدد وجدد ونصب ووصف في الكمال وحده لا شريك له ولا فريق له ولا مثيل له ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا وإمام أعظمنا محمدا ومكرما ومحترما ومعززا في الكائنات عند الله رسولا أمينا كريما يتيما حسينا جميلا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه الآية قال النبي صلى الله عليه وسلم الغيبة أشد من الزنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله رب العالمين.